يابا شلونكم ومرحبا بكم بثالث حلقة من برنامجنا تحدي الأكلات العصرية. وصفتنا شنو لليوم؟ زنود الست عراقية أصلية، نسوي لكم إياها على الطريقة الكلاسيكية وبعدين نرجع ناخذها ونسويها بطريقة عصرية جدا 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 وبمكونات شوية مختلفة. تابعونا. أول شي الطريقة الكلاسيكية، بالبداية راح نسوي العجينة. نجيب كاسة نخلي بيها كمية الطحين. أنا إذا أشتغل هنا عينك ميزانك، بس جوا راح أكتب لكم المقادير المضبوطة. نوعية الطحين اللي دا أستعملها تحتوي على 12 جرام بروتين. تقدرون تشيكون الطحين مالتكم مثل ما أنا دا أشيكه، هذا بيه جلوتين عالي حتى من أفتح العجينة ما تتشقق وتكون عندي كلش مطاطية. وهسه راح نعجن العجينة بالحليب. عجينة الزنود الست تنعجن بالحليب مو بالمي. وهنا أنا دا أستعمل سكينة، شوية شوية أخلي حليب وأخلط بالسكينة. طبعا كلش سهلة بالسكين، ما يلزق عندي العجينة بإيدي ولا بخاشوقة وتكون كبيرة. نخلي العجينة مالتنا على الميز. هسه راح نعجنها بهاي الطريقة، أثنيها من الوسط وأرجع أدفعها بيدي، بعدين ألزمها أفرها، أثنينها مرة ثانية بالوسط وأرجع أعجنها. نستمر 5 دقائق إلى أن يصير عندنا عجينة توب. باعوا شلون صارت تخبل. هسه راح نغلفها ونخليها ترتاح حتى الجلوتين ريلاكس، يرتاح الجلوتين، حكى الإنجليزي حكى، وبالتالي تصير علينا أسهل بالفتح. شوية تنظيفات على السريع حتى الحجية لا تقول لي هاي ليش هيك طلعت وسخاية بالكاميرا، العالم ايش تحكي علينا بعدين، امسحها زين، هاي منا ما ادري شنو. باعوا شلون طلعناها توب. دا امسح قوي. للحشوة راح نخلي حليب، شكر حسب الرغبة، أنا راح أخلي خاشوقتين على هاي الكمية. وهسه راح نخلي لها نشا، تحتاج 4-5 خواشيق نشا. لازم العجينة تكون كلش ثخينة حتى من نقليها ما تتفكك ولا تتفتت. نخلطها كلش زين على البارد حتى تذوب، وبعدين راح نشيلها ونخليها على النار إلى أن تثخن. باعوا شلون صارت؟ أريدها أثخن بعد، فش راح أسوي؟ راح أجيب شوية مي بارد، أخلي بيه خاشوقة ونص نشا، وأذوبها كلش زين وأرجع أرجعها فوق الخلطة وأخلطها. هاي الطريقة الوحيدة اللي لازم نضيف بيها النشا. إذا ضفناها بغير طريقة راح يتكتل والنشا عندنا يطلع بيه حبيبات. بهذه المرحلة راح نخلي المي الورد، ما نخليه قبل الطبخ، لأن المي الورد إذا طبخناه هواية راح يتبخر وما راح يبقى بيه لا ريحة ولا طعم. نخليه آخر شي. الحشوة كملت أخليها تبرد. العجينة راح نفتحها على الشكل طولاني باستعمال سكين أو قطاعة مال عجين. راح نقطعها على قطع متساوية، مهمة وحدة مقد اللخ. هسه نرجع نكورهم على شكل كرات ونخليهم على صفحة. عجينة الزنود لازم تنفتح بالنشا، مهمة كلش، ونخلي كمية نشا هواية حتى ما تلزق الطبقات بيناتها. نخلي قطعة نفتحها، نخلي شوية نشا، نرجع نخلي عجينة اللخ فوقها همينة، ونرجع نخلي نشا. نستمر إلى أن نخلي كل العجينات وحدة فوق اللخ. عجينات ما أدري غلسوا. نخلي على الشوبك شوية نشا. وهسه راح نبدي نفتح العجينة. لازم نسويها كلش خفيفة، كل ما كانت خفيفة كل ما أطيب. ملاحظة، بنص عملية الفتح نوصل هالحجم هذا، نشيل الطبقات ونخلي بيناتهم همينة نشا ونرجعهم وحدة فوق اللخ. إذا ما سوينا هاي الحركة اعذروني، راح أصير كلها عجينة واحدة وما راح يصير عندنا طبقات من العجين ونقدر نستعملها بعدين. ولا باعوا شلون صارت كلش خفيفة وحجمها كبير. هسه ايش راح أسوي؟ راح أقص الأطراف وأحاول أسويها على شكل مستطيل. هسه راح نبلش نسوي الزنود الست. ناخذ لنا طبقة من العجين نخليها بالنص، نجيب الحشوة ونخليها على طرف واحد من العجينة، وآخر شي ندوسها ونفصلها. هسه راح نلفها، نشيل الأطراف وندفعها بكل سهولة. نسحبها شوية، نضبها بفرة واحدة صغيرة وبس. ايش راح نسوي؟ راح نقص الأطراف الزايدة ما نحتاجها، الطرف الثاني نقصها همين. وهسه راح استعمل، أنا عندي بمسطرة هذا القطاعة، راح أسويها 4 سنتيم كل زنوداية. هيك المفرد مال زنود الست، زنوداية، زنداية، ما أدري شلون المفرد مال زنود الست، كتبولي بالتعليقات. المهم قطعها كلها نفس الحجم يطلع شكلها حلو. نشيلهم وراح نصفهم على طاوة. شنو؟ على طاوة، مو صينية مال فرن، راح تعرفون ليش. بس المهم تصفوهم بشكل حلو لأن راح نقدمهم بنفس الطاوة.
راح نصب فوقاهم كمية زيت بحيث تتغطى الزنود إلى الوجه. وعلى مود الطعم راح أخلي خاشوقة كبيرة سمن، وهسه راح أشيلهم وأخليهم على أعلى نار عندي على الطباخ، ونقليهم 15 دقيقة أو إلى أن يصير لونهم ذهبي مثل هذولا. بقى شلونهم يخابلون. هسه راح نسوي فد حركة شوية خطرة، ديروا بالكم، خلوا الغطا مال الطاوة فوقاها وراح نصفيها الزنود من الزيت. طبعا نقدر نستعمل الزيت بغير باقي شغلات كلش عادي. وهسه وهي حارين راح نخلي فوقاهم الشيرة الباردة، القطر البارد. الشيرة حسب الرغبة، أنا ما أحبها كلش حلوة، نص. وأكيد ما تصير زنود الست بدون الفستق، خلي كمية حلوة من الفستق. وشوية كلاوات مال العيد، ورد مجفف، طبعا مو إلا بس هاي حركات مال العيد. ولا زنود الست عراقية أصلية بالبيت، من العجينة للخشوة للما أدري شنو تخبل. وهاي وصفة الزنود خلصت، خلونا نبلش بالوصفة العصرية. العجينة تختلف شوية، راح نخلي بالخلاط زبدة بحرارة الغرفة، وشوية وياها عسل، وكمية زينة من طحين اللوز أو لوز مقشر ومطحون، شوية آيسينج شوغر واللي هو الشكر هذا الناعم المطحون، وراح نضربها بالخلاط إلى أن يصير عندنا عجينة كلش ملساء وطرية. هسه ايش راح نسوي؟ راح ناخذ شوية من العجينة نخليها على ورق مال الزبدة، وبعدين نخلي فوقاها قطعة ثانية من ورق الزبدة، ونرجع نفتحها بالشوبك نسويها كلش خفيفة. هسه راح أقصها على شكل مستطيل وأشيل الأطراف الزايدة، ما نريد ولا طرف زايد، لازم شكلها يكون عادل وحلو ومرتب. ندخلها بالفرن 10 دقائق حرارة 180. باعوا شلون طلعت. هسه راح نقصها بالنص ونشتغل بيها هي وحارة. على السريع أشيلها من الصينية، بعدين ألفها على شكل مخروط تشبه مال الآيس كريم هذا، ولازم نشتغل بيها بسرعة بسرعة حتى ما تجمد عندي وتبدي تتكسر. باعوا شلون طلعت تخبل. راح أخلي شوية بلاك بينز واللي هي فاصوليا سودا، وأخلي بيها العجينة مالتنا. هسه راح نسوي الحشوة، بما أنه هي مطورة فراح تكون بيها هواي كلمات إنجليزي. اسمها هاي كريم باتيسير. أخلي شوية حليب بالجدر، نضيف فوقاها كمية زينة من الكريمة، تصير شوية دسمة وكريمي وحركات. وهسه راح أنكه الكريم باتيسير بشنو؟ بالهيل، نكهة عربية. راح أستعمل فقط حبوب الهيل، ما أريد القشر مالته. نخلي الحبوب مال الهيل ويا الحليب والكريم ونخليهم على النار. هسه ايش راح نسوي؟ راح نخلي شوية شكر، كمية صغيرة من النشا، وأخلطهم كلش زين حتى يتجانسون. وهسه راح أطق لي فد بيضتين. وأسهل طريقة نفصل بيها البياض عن الصفار هي بإيدينا نشيلها هيج ونطلع البياض من بين أصابعنا، كلش مهمة. وهسه يجيك واحد يقول لك ليش ما لابس كفوف وهاي السوالف، بعدين أحكي لكم ليش الشفات ما يلبسون كفوف. كل المطاعم العالمية والراقية ما يلبسون كفوف لأن كلش مضرة، بعدين أحكي لكم. هسه راح نبدي نخفقهم كلش زين إلى أن يصير عندنا فد شي اسمه شنو؟ ليزون، عبارة عن قوام كلش خفيف وكريمي وفي كمية من الهواء عالية. طبعا شلون صار؟ هذا عندنا الليزون جاهز. راح نضيف عليه الحليب الحار بس شوية شوية ونخلط، نسوي له تيمبرينج حتى ما ينطبخ البياض. بياض شنو؟ أقصد الصفار. شنو تيمبرينج؟ أغسل الجدر، أرجع الخلطة مالتنا داخل الجدر وأخليها على النار إلى أن يصير عندنا قوام ثخين عبالك محلبي. وهذا كريم باتيسير صار عندنا جاهز بنكهة الهيل. أخليه بكاسة وأخليه يبرد تماما قبل ما نستعمله. ملاحظة، لازم نخلي على الوجه مال الكريم باتيسير نايلون حتى ما يصير بيه سكن أو قشر. بعد ما صار كلش بارد عندنا وعبالك هيك آيس كريم، راح نخليه داخل الزنود مالتنا. واو شونه كريمي حريري، طعمه غير هيك ينزل على القلب يبرد قلبك. أكيد راح نخلي لها شوية فستق مثل ما خلينا بالوصفة الكلاسيكية، مو هواية، شوية فيكات. وهم نرجع لكلاوات مال العيد، ورق ورد مجفف، رشة خفيفة، ولا زنود الست عصرية.